عاجل وهام. يا أشاوس شيروا الفيديو ده خليه يوصل لناس دارفور وكردفان، بالأخص دارفور وكردفان عموما. تم فتح تمرير العربات الشاحنات من الدبة إلى طريق كردفان ودارفور، وتم توقيفها في البوابات حقات الدبة وتخرج إلى كردفان ودارفور. دي رقم واحد. رقم اثنين، في ملح مشحون في العربات دي ماشي إلى دارفور وكردفان، مكبوب عليه مواد، مكسحون فوقه مواد مطحونة كلها مضرة إلى السعية عامة في دارفور وكردفان عامة وإلى البشر. الملح اللي بيطعموا منه البشر، باكلوا منه في المطعمات والمأكولات ولا حاجة دي. شيروا الرسالة دي، شيروها لآخر أقصى حد، لأقصى حد، خليها توصل للناس ما تقع في الضرر. دي من مصادرنا ومن جوا قلب الشغلة ذاتها اللي اشتغلوا الشغلة.